وسهلا. اهلين اهلين. تلعب في الكاميرا كثير. يا هلا يا هلا بيك. من هنا لا إله إلا الله، شو التصوير هذا؟ رحمة الله يا حج عبد. اها ابو سليم وابو سليم الحج عبد. يوسف الاشكر. احنا مقابلين الشمس. No good. وعليكم السلام. ها خليل. السلام عليكم. يا الله تفضل يا سيدي. هذا من خطبة نبيل تركي عودي عفاني. اها هاي ابو ماهر. بدي اصور هالبرتقانات والله الليمون. شوفوا الليمون في طول كرم. 6 حبات ولا 4 حبات بدولار. ساقط تحت امه اليوم التنتين بدولار. يا شيخ خميس بدك تلقب؟ في امريكا. شايف والله؟ وفي بلادنا ساقط تحت الشجر. كيف شو بده فيه يا زلمه؟ فيش عندكم ابو خميس، في عندكم انتم ليمون. هذا الجامع اللي صرنا فيه هلا. لا يلا يلا يا خميس، يلا يلا يا ابو خميس. ها وصلنا الى دارنا في نابلس. نابلس جيت من حوارة، اشتريت شوية اغراض الي. طيب والآن ننتهي لقطة بسيطة كانت من خطبة نبيل التركي في سنة 2006. يعمل لي عنها.